السلام عليكم، كيفكن عيلتي الحلوة؟ شو الأخبار؟ طمنوني عنكن. اشتقت لكم كتير وقد الدنيا كلها والله، ورجعت لكم بفيديو جديد. ويا حبيبات قلبي أنا تأخرت عليكم كتير لأنه كان في عندي ظروف وتراكمات وقصص، ما يعني كنت قدرانة إني أمنتج. هلا أنا كنت عم بصور لما بيصح لي إنه أصور، بس هيك إني أبرك وأمنتج بصراحة ما كنت قدرانة. بس الحمد لله اليوم رجعت لكم بفيديو جديد. فيديو اليوم هو الفيديو الأول من سلسلة تنظيف وتعزيل وتجديد وتغيير المطبخ. هلا أول شي هون كنت عم بفطر، وأنا يعني أكتر الأيام بفطر لفيت، لأنه أساسا يعني ما في حدا بالبيت غيري من غير شر. أولادي بفيقوا بيروحوا وبياخدوا غداهم معهم، زوجي نفس الشي كمان. فأنا لما بخلص هيك لملمة وبحس حالي إنه جوعانة بقوم بساوي فطور حسب بقى. أحيانا بيكون في عندي طبخة بيخطر لي إنه أسخن وآكل، وإن أحيانا بساوي لفة. بس هيك إنه أكون لحالي بالبيت وأعمل سفرة وفطور بصراحة هي يعني يمكن بتصير بالسنة مرة. فهون سويت لفة زعتر، هي الأكلة كتير بحبها، إنه بساوي لفة زيت وزعتر يعني، وبحط خيار وبندورة وفليفلة، بكتر الخضرة وبساوي بس رغيف واحد. هيك أنا بكون يعني أكلت خضرة كتير، وبنفس الوقت ما كترت من الصبح خبز وهيك يعني. والحمد لله على كل حال، والله يديم علينا وعليكم النعم يا رب، والله يرزقنا ويرزقكم رزق طيب يكفينا ويغنينا. وأكيد يعني ما باكل إلا من هذا الخبز الصحي، كتير مريح صبايا، عن جد لقيت فرق. يعني هلا تقريبا يعني رح يصير لي السنة تقريبا قاطعة هداك الخبز الأبيض، ما باكل إلا من هذا الخبز. هلا شوفوا أنا أول فترة صرت أجيب خبز أسمر من الفرن، فهو بيجي تقريبا نفسه نفس الخبز الأبيض، كتير هيك سميك ومعجن. طبعا يعني هون فرن صناعة محلية، فبصراحة ما حسيت بفرق. من لما صرت أجيب هذا الخبز بالتحديد عن جد راحة، فرق، نزلت بالوزن. حسيت هيك بتحسي حالك إنه أنت أكلتي وشبعتي، وبنفس الوقت حسيت هيك بخفة. ما بتحسي إنه هيك كأنك صار معك كسل خمول أبدا. هذا الخبز صبايا أحسن شي من دخله لحياتنا، والله لا إعلان ولا شي، حتى هن ما بيعرفوا عني أساسا يعني مين أنا. بس أنا لأنه لما بجرب شغلة وبحس إنه استفدت عليها، إن كان أي شي، أكل، تنظيف، اسلوب حياه، كل شيء بحب اني انصحكم عنه عن جد يا صبايا. اذا كنتي انت بتاكلي خبز ابيض وبتاكلي رغيف واثنين وثلاثه باليوم، ارحمي صحتك وبدليه بهذا الخبز، اطيب واخف واريح. ومع الوقت ما بتلاقي حالك انه صار في عندك دهون وتراكمات وهالحكي هذا. هلا تعالوا احكي لكم انا شو عم بفكر وشو عم بعمل كمان. الفكره كيف انه اكيد يعني هلا كلياتنا رح نبلش نحضر ونجهز لفصل الشتاء، اذا رب العالمين كتب لنا عمر وقلنا قسمه انه نكمل لسه بهالدنيا الفانيه، فانه هذا انسب وقت لانه نبلش فيه شغل تعزيل تنظيف عميق. مثل انا مثلا نص بيتي زريقه ماشي، ما كله مدهن، فانا اجباري بدي امسك الخرطوم والفرشايه. بعد الشهر العاشر بصراحة بصير التعزيل صعب، بكون يعني بعد كل تعزيلة في مرضى شهر بالفرشة، فحابة إنه أبلش بكير إن شاء الله. يعني هلأ قبل شهر لأ كان صعب شوب كتير، وما فيك توقفي على السيبة بساعات وتكتي مي على الزرقة بتصير بتبخ نار لما بنكت عليها مي. ماشي، فهذا هو أنسب وقت إنه الشهر التاسع والعاشر بصراحة. هلا أنا شو بعمل يعني كل سنة هيك، إنه بعزل تنظيف هي سقوفة وحيطان وهيك. وقبل ما يصير بقى البرد الكتير قوي بعمل تنظيفة عميقة للبيت، مثل إنه مسح شبابيك، مسح بواب، تلييف أراضي، وبمد السجاد. وما بشتغل إلا على مهلي. يعني أنا حسيت حالي إنه ساويت نص الغرفة فأنا تعبت، خلص بضبضب وبكمل النص التاني تاني نهار. بحب إني أشتغل وأنا بكل طاقتي، وما بحب إني أجور على جسمي وعلى صحتي أبدا، لأنه مالي غيرها بهالدنيا توقف معي وتكون معي. وأصعب خيانة وأصعب شي ممكن تعيشيه بحياتك إنه تخونك صحتك. فبالنظام بالتنظيم من صحتنا، وبنفس الوقت منرتب ومننظف بيتنا. هلا هون طلعت بدي اعمل تنظيفة لهي الزاوية المظلومة، انا مسميتها زاوية الكركبة عندي بالبيت. هلا هي إلها فترة انا بصراحة هيملتها تقريبا شي شهر، وكان ما عنا مي، فاخدين بيدونات المي ولادي مفضينهم وبيشيلوهم بيوروهم. وبهذا الوقت كان عنا شو عاصفة هوائية عن جد شي بيطير يعني، فالبيدونات طايرات في هدول الطاولات كانوا لأولاد اختي.
فأختي بعتتهم قالت إذا يعني كلهم طبعا هن مكسرينهم وهيك، بتعرفوا أولاد صغار وكتير هن ورشين، فقالت إنه إذا بيطلع منهم طاولة وحدة انه او انه كبون. فشافهم زوجي قال لي كلهم فيرطات وما منهم امل ابدا، فبعثت ابني هون كبون، وعملت هيك اي شيء ما بدي اياه كله نظفته كبيته، وبلشت ليفت الزاوية كلها مثل ما واضح معكم، وليفت طبعا البيدونات والبرميل، ورجعت عبيت كل شيء. لأنه عن جد يعني شقد ما حكيت عن موضوع المي عنا بيكون هو أصعب. يعني بيحكمني إنه أنا أسبوع كامل بعمل شغلة وحدة بس، وباقي الأسبوع دوبني بس إنه بمسح بلملم بساوي طبخة بسيطة من شان موضوع المي. لأنه المي عنا كتير غليانة وكتير قلانة كمان. يعني مثلا أكتر شي بالصيف وبيعبوا مسابح وبصير كتير ضغط عليها، وبالأساس يعني المي منسوبة كتير قليل، فبصراحة معاناة. فأنا شو بعمل؟ بقول لحالي معلش بالأسبوع كله بعمل شغلة تنظيف عميق وبخلص منها، وباقي الأسبوع بمشيه بإنه روتين بسيط لملمة وهيك. هون انتو يعني مو واضح معكم، بس العصافير والحمامات كانوا مدمرين الباب والزاوية كلها، فأنا انجبرت يعني إنه أعمل لهم هيك تعزيرة وغسلة كتير منيحة، وشطفت كمان الجنينة، سقيت الزرعات، والحمد لله على كل حال. تعالوا نرد على تعليق هاي الصبية، بعدين بكمل لكم رحلة فيديو اليوم إن شاء الله. مثل ما واضح معكم يعني تعليق الصبية، شوفي لقلك يا حبيبة قلبي، الحياة صايرة كتير صعبة، وأوعك تستسهلي الرجعة على سوريا. كل شي غالي، كل شي بالنار، إيجارات، طاقة شمسية، فرش البيت، كل شي بالنار. فإذا اليوم زوجك صيحح له إنه هو يشتغل ويصمت كم ليرة ويرجع يعمل لك بيت حلو ومريح، تعملي شيء انت كل يوم تعيشيه براحة وسعادة، عادي 4 5 شهور والسنة كمان، وين المشكلة؟ خدي ولادك وروحي لعند أهلك، قعدي معهم، اشبعي من أهلك، وغيري روتين وغيري أجواء وغيري حياة إنك سنين عايشتيها، واستغلي هذا الوقت بإنك تشوفي أهلك وتشبعي منه، تشوفي قرايبينكم، تعملي لحالك روتين مختلف، إعادة نظر وتفكير بمشاعرك وبحياتك وبكل شيء، وهدوء لبين ما زوجك يشتغل الله ييسر له ويرزقه ويبارك لكم برزقكم، ويرجع انكم تقدروا تعملوا شيء. عن جد كتير الموضوع صعب. فانت اليوم صيحح لك، صدقيني في كتير ناس عايشين جوا البلد وبتحلم انه زوجها يروح يسافر ويشتغل ويبعث له مصاري، لانه القله والفقر والمسؤوليات والغلا يلي عنا بسوريا صاير عبء كتير كبير مدمر نفوس العالم. يعني هلا شوفي لقلك قدامك خيارين، والله انا بعدت عن زوجي شوي، هو عم يشتغل الحمد لله واموره تمام، وانا اخذ اولادي ورايحه لعند اهلي، او انه قاعده بخيمه باي مكان، مو غلط ابدا. بس وين الصعوبة وين الغلط؟ لما بيكون زوجك رجع معك، جيتي انت وزوجك وولادك وما معكم ليرة وما عندكم شي، وهون مو من اول يوم رح يلاقي شغل، كتير صعب كتير انكم تلاقوا شغل هون، وخاصة اذا كان عامل كتير رح يلاقي صعوبة بالتعامل مع نفوس العالم ومع كل شي. قصص وسيار عن جد شي بشيب شعر الراس. ما عم بحكي لك كلام هيك والله قاعدة وعم بتفزلك، لا، انا عايشة بهذا الجو وبعرف كيف الشغل، عم يجربوا زوجي وولادي اخواتي الشغل مع العالم، عندي افكار عن العلاقات عن صدمات عن كل شيء. فتوكلي على رب العالمين. وطبعا بعتذر عن التأخير بالرد على التعليق، بس ما بعرف الأمور عندي كلها داخلة بقلب بعضها، بس إن شاء الله أكيد رح أرد على الكل. وأكيد يا حبيبتي أنتي هلأ بالأول رح تخافي، رح تلاقي إنه الموضوع صعب، ولادي كيف بدي أبعد عن زوجي، أنا متعلمة مثلا ومعتمدة عليه بمسؤوليات كتار وهالحكي هذا. فكل الشي للمرة الأولى للوهلة الأولى بيكون صعب، بس أنت لما بتتوكلي على رب العالمين وبتخطي الخطوة الأولى بعدين كله بيتيسر صدقيني. وبالنهاية ما رح نعيش إلا قسمتنا ونصيبنا وقدرنا، والقدر ما منه مهرب، منعيشه ومنصبر ومنتحمل ومنتوكل على رب العالمين، وإن شاء الله إن شاء الله الله رح ييسر لكم ورح يهون عليكم هاي الأيام، وكله معدي كله معدي. اليوم رح يعدي والسنة رح تعدي، بس المهم إنه نحن نكون عم نعمل شيء مفيد لهالولاد، لمستقبلهم، لراحتنا. الحياة كتير صعبة، بدها مخاطرة ومجازفة، وبدك تكوني قوية كتير لحتى تعرفي تعيشي فيها.
وهلأ تعالوا نرجع شوي للفيديو. هلأ أنا هون خلاص قررت إنه بدي أبلش أعزل المطبخ، بس طبعا حاسة إنه مطبخي صاير مو سوق الجمعة، لا حاشا سوق الجمعة منه، ما بعرف. أحيانا قلت لكم بيخطر على بالكم إنه تعملوا شغلة بتحبوها كتير وبتحسوها هي حلم وبتحصلوا عليها، بس مو هون الصدمة. الصدمة إنه نحن بعد ما نحصل عليها ما نحبها. يعني هذا هو أصعب شيء. فأنا مطبخي لساته على العظم، ماشي. طبعا رح احكي هذا الكلام اذا كان في حدا هلا داخل لاول مره عم يشوفني. فكل شيء بالمطبخ انتم هلا عم بتشوفوا عينكم انا عاملته. يعني انا عملت هاي المجله، عملت هذول السيراميكا اللي فوقها، بعدين بعد فتره طبعا سنتين ثلاثه عملت الرفوف، بعدين اشتريت براد، بعدين اشتريت الشوايه والفرن هيك يعني عرفتوا. فكله يعني احيانا بطلع انه هذا الشيء كله انفرض علي. انا اذا بدي اساوي مطبخي صبايا بدي اكسر كل شيء. اساسا هاي المجله كلها شاعره ومكسره وطلعت نوعيتها مو منيحه كتير، وانا بدي اغيرها ولا زيبطه معي اساسا. بس من بوقتها يعني من شي 7 8 سنين انا كنت مجبوره عليها مشان موضوع الاسعار وهيك، ماشي. فانا اليوم حابه اني اعمل تغيير بالمطبخ. بس شوفوا هاي فكره انه انا اجيب بديل السيراميك او اي لزق والزقه فوق السيراميك او فوق المجله، مستحيل. يعني ما بتقبل عقلي هاي الفكره ابدا. أنا اللصمجة ما بحبها هيك، الترقيع ما بحبه. خلاص سيراميك بتركه لحتى أغير السيراميك نفسه، أحط الجرانيت اللي ببالي. المجلة نفس الشيء. طيب هدول الرفوف صايرين شو بدي أسميكم إياها، مستودع، مكان للغبرة، للحشرات، واكثر الشيء العنكبوت. العنكبوت انا هون بما انه عايشه بالريف يعني وحوالين بيتي كله طبيعه فعادي يعني اساسا يعني تاقلمت. نحن هون ما بنشوف العنكبوت الصغير صبايا، والله بشوف عنكبوت قد الكف. مره دخل على بيتنا عنكبوت اكبر من كف الايد، انا متت من رعبتي لك ما بعرف شو هو، وسمين يعني هيك كتير ضخم. لبين ما دقيت لزوجي واجا وقال لي هذا عنكبوت، قلت له والله ما عرفته ايش هو، منظره كتير غريب حتى لونه كتير غريب كمان. فالعنكبوت الصغار نحن هون عنا ياهن شي مو طبيعي. انا اذا يومين ما بشطف الارض بلاقي بزوايا البيت كله عنكبوت. فشو بدنا نعمل؟ مليت وقررت انه الغيهم، رح اعمل ان شاء الله خزانه بديله عنهم ان شاء الله. فاول شغله هون رح اعمل تنظيفه هيك سريعة للمطبخ ورا الطبخة وبعد الزفر وهيك لحتى أبلش بقى بالتعزيل إن شاء الله. طبعا بفيديو اليوم شاركت معكم شوية لقطات، وحتشوفوا كمان الفيديو اللي بعده التمسيح والتطبيق وهيك، وآخر شي بنعمل فيديو الجولة إن شاء الله. هلأ شوفوا يا حبيبات قلبي الفيديوهات يلي رح تشوفون إن شاء الله على مدار أسبوع على 10 أيام هيك شي يعني إن شاء الله، هن فيديوهات عبارة عن لقطات. تخيلوا في بين اللقطة واللقطة شهر، يعني هذا أقل شيء. فأنا طبعا كنت عم بشتري بعمل بساوي وبجهز لكم الفيديوهات، وإن شاء الله بعدين بننزلهم ورا بعضهم. في صبية كتبت لي إنه أنت كيف طريقتك بالتعزيل، إنه كيف بتعزلي. فتعليقها ضل ببالي، فقلت لحالي لا والله يا بنت، هيك اعملي حركات اليوتيوبر واعملي سلسلة عن التعزيل وخبري البنات انت كيف بتعزلي. اصعب مكان واكتر مكان بده شغل وجهد كمان واكتر مكان فيه كركبة يلي هو المطبخ. طبعا ليش بلشت بالمطبخ رح تعرفوا بالفيديو القادم ان شاء الله. ونحن عم نشتغل تعالوا نرد على تعليق هاي الصبية. شوفي لقلك يا حبيبة قلبي، هلأ شي كتير طبيعي، حمل وغربة ومسؤوليات وولاد وعيلة وضغوطات، ولا تستهيني أبدا بموضوع هرمونات الحمل، وإنك أنت هلأ يعني حاسة بتقل وبصعوبات وقصص كتيرة. فيعني شو بده يصير هالجسم لحتى يصير أساسا؟ الهم لحاله والمسؤولية صدقوني مثل ما بيقولوا بتكبر الواحد باليوم 10 سنين. فهوني على حالك ولا تجوري على حالك بكتر التفكير، وحاولي انك لما تكوني معصبة ما تضربي ولادك عشان ما تندمي بعدين. وخلونا دائما مركزين على فكرة انه نحن اليوم عم نعيش وعم نبني وعم نوثق ماضي ولادنا. فانتوا تخيلوا انه بس ان شاء الله كبروا هالولاد وصاروا بقى هيك يعني شباب وصبايا وعندهم عيلة، رح يقعدوا ويتذكروا هذا الماضي ويتذكروا هي الذكريات. فاصنعوا ذكريات مثل ما انتم حابين انه تنذكر.
ولا يعني تقولي والله أنا اليوم عصبت على أولادي ما بعرف شو، هذا كله بيبني بذاكرتهم. مستحيل مستحيل يقدروا يتخطوا هذا الشي بالأيام. كلياته أنا بقول لهم الضرب التعصيب كله بالأيام رح يأثر على أولادنا سلبيا، على نفسيتهم، على ردات فعلهم، حتى على تربيتهم لأولادهم يمكن. فحاولوا، هي الموضوع صعب كتير يعني، بس خلونا نحاول إنه نكون هادين بكل تصرفاتنا، وعنا التأني وعنا الصبر والحكمة. حتى لو كان الولد صغير بنحاول نطول بالنا عليه، شو بدهم يعملوا هن صغار ما بيعرفوا. بتلاقوا الصبي انه مو بايده هو كتير الحركة، بتلاقوا في ناس مو بايدها بتحب الكلام الكتير، في ناس بتحب الاستكشاف فطول نهار عم يفعي ويأذي، الله يحميهم إلهي ربي. فبدك تطولي بالك، بدك تحطي نظام وخطة ليومك يمشوا بإنك ما تكوني طول اليوم منهكة وتعبانة ومعصبة، وولادك كمان حواليك وما عم بتعرفي شو بدك تعملي. دائما بقلكن بالرواق بالهدوء بالتنظيم كله بينحل. وفكرة انه انت يكون عندك 4 5 اولاد وتكوني حامل، فهذا شيء كتير كبير، اجرك عند رب العالمين كبير ان شاء الله. وبنفس الوقت بالحياة موقعك كتير بده يعني بده تأني بده حكمة. انت هون مسؤولة، مسؤولة عن شيء كتير صعب، شيء كتير كبير. فانت لازم تكوني قده وتحاولي انك تكوني قده. ومو دائما بتمشي الحياة مثل ما نحن بدنا، ومو دائما انا بدي دائما بيتي مرتب وبدي اولادي حبابين وبدي زوجي يسمع لي شو بدي يجيب لي ويعمل لي. لا، الحياة هي عبارة عن جهاد. تخيلوا انتم انه انا ماشية برحلة، وهي الرحلة كانت كتير صعبة وجبال وفيها مشي شوي إنه وصعوبات، صعوبات كل الرحلة. بس أنا بعد ما أخلص هي الرحلة هالمشوة ساعة نص ساعة بعدين بدي أوصل لمكان هو حلمي، هو راحتي، هو سعادة، هو نعيم دائم. شو بدنا أحسن من هيك؟ هي الحياة هي عبارة عن رحلة. تعالوا نوثق هي الرحلة بكل ما فيها، بإنه نحن نطلع منها ونحن وصلنا خلص للنعيم الدائم، للراحة الدائمة. وتخيلوا ونحن كمان بهالرحلة وخلص إن شاء الله إن شاء الله نحن ماشيين للنعيم الدائم، نكون نحن عارفانين كيف نستغل هاي الرحلة، وعارفانين إيمت نرتاح، وعارفانين إيمت نحاول نلم كل شيء بدنا إياه منا من خيرات وسعادة وكل شيء بناخده معنا. تخيلوا، فهي الدنيا فانية وما فيها راحة، فيها شوية صعوبات. بس بعد يوم شو من كان إن شاء الله تكوني طول اليوم عم تكسري حجر، آخر الشي رح يجي الليل وتنامي. فحاولي انك تهوني على حالك حتى تقدري انه تكملي. انت عمود البيت، حاولي انك تكوني دائما منظمة كل شي حواليك منشان تضلي دائما قدران توقفي على اجريك. وحطي ببالك فكرة إنه ما في شي بدوم، ولا في ولاد رح يضلوا كل عمرهم صغار، بالعكس كم سنة بيكبروا وبيصيروا بيشيلوا عنك وبيساعدوك. تخيلي، الله يحمي لك ياهن، الله يقومك بخير وسلامة، الله يقويكم كلكم. الحياة بدها قوة وبدها صبر، وصدقوني مع القوة والصبر والإرادة فينا نعمل كل شي. هلا هون كان يوم الجمعة وحبيت أساوي لعائلتي على طلبهم طبعا مامونية، بما إنه بهذا اليوم كان هيك عنا شوية غيم والجو صار برودة، ودخل شهر أيلول يلي عن جد هيك نسماته نسماته غير شكل بتبرد القلب بعد هالصيف يلي كان كله صعوبات. مع إنه أنا باللا شعور بس مثلا نكون نحن بالشتاء وخلص أنا اخذة روتين الشتاء ومتعلمة على أجواء الكنكنة وهيك، وفجأة يصير الجو دافي بقى وبدي أفتح ويتغير الفصل بيدخل الربيع، باللا شعور بحس حالي إنه زعلت على الشتاء وعلى أجواءه، وبكتئب هيك كم يوم. بعدين بقى بتخطى وبندمج وببلش بقى استمتع باجواء الربيع هيك يعني باللا شعور. وهلا كمان بعد ما خلص الصيف كتير زعلت على روتينه على يومه. هلا طبعا بقي تقريبا 10 ايام وبلشوا بقى المدارس، فحسيت حالي عم بودع اجواء الصيف، اجوائي مع اولادي، يومياتنا كيف هيك كنا. فعن جد كان شعور كتير صعب، ما بعرف ليش أنا حدا كتير بيزعل، بزعل على كل يوم بيعدي، ما بعرف هيك آخر اليوم مستحيل ما أصفن وتخنقني العبرة إنه راح يوم من حياتي. شو قدرت إني أعمل فيه؟ إنه خلص الصيف، خلصت العطلة، رح نبلش بقى بالمدارس. هي هلا خلص بقى روتين المدارس، وما عاد اشوف اولادي مثلا بعد الظهر رح يبلشوا بقى يتاخروا لاخر الليل بالشغل وهيك، فكله بيكون صعب. بحس انه هاي الحياة كلها صعوبات، وعن جد اذا ما كنا كتير اقوياء صعب انه نقدر نعيش فيها.
سبحان الله، يعني كيف رب العالمين يعطينا القوة والقدرة على التخطي وعلى إنه نقدر إنه نكمل رغم كل شي عم نعيشه بهالدنيا الفانية من تحديات وصعوبات. فالحمد لله على كل حال. إن شاء الله هيك رب العالمين بيضل معنا دائما ونقدر إنه نكمل بهالدنيا الفانية. هلا هون متل ما شفتوا اجيت بقى بدي افضي الرفوف، بس انه رح افضيهم على يومين، لانه بهذا اليوم كنت مشتغلة كتير وتعبانة كتير. فشو قلت لحالي خليني اشيل كل شي خشب، صواني الاشياء اللي عندي كل شي اشيله واغسله واتركه هيك على المنشر يوم يومين لحتى يبسوا كتير منيح، بعدين بضبهم بمكانهم. ومثل ما شفتوا كانوا الرفوف كلهم غبرة. وكنت كمان عم بجرب معكم، في صبية كتبت لي انه لا تحطي الكوب هيك انه وجهه لفوق منشان ما يجي عليه غبرة. بصراحة يعني بيطلع الشكل ما حلو، جربت فخلص رح نلغيهم كلهم، نعمل هيك خزانة كتير حلوة وكيوت. رح نعمل ركن قهوة إن شاء الله رح تحبوه، أنا كتير حبيته. هذا ركن القهوة أنا يلي صممته، أنا يلي رسمته، والحمد لله الحمد لله اتنفذ بفضل ورزق من رب العالمين. فإن شاء الله هيك رح نعمل شي حلو. هلا شوفوا، اكيد في منكم رح يقول لي ليش ما بتعملي المطبخ؟ انه اعمل المطبخ كله، فكل شيء مرتبط ببعضه. رح ابلش مشروعه لمره واحده، ماشي؟ فهذا المشروع بصراحه بكلف كتير. هلا هاي التكلفه انا مأجلتها شوي، فرح اعمل شيء يريحني وبنفس الوقت يكون حلو وبنفس الوقت يكون تجديد. بتعرفوا نحن لأنه ستات البيوت بنحب التجديد كتير، وإذا ما جددنا بتتعب نفسيتنا. يعني تخيلوا أنا طول اليوم بهالبيت ونص اليوم واقفة بهالمطبخ. طيب مو لازم المطبخ حوالي يكون حلو، يكون مريح لإلي بالاستخدام بكل شيء، حتى أقدر يكون إلي نفس وعندي طاقة لأنه أشتغل وأكمل. فهي الطاقة أنا بحب إني أصنعها من أبسط الشغلات. وما بنعرف إيمت رب العالمين بيأذن ومنعيش كل أحلامنا، وإن شاء الله القادم أجمل لقلوبنا جميعا يا رب. هلا انا هون شو قلت لحالي خليني بس هيك اعمل لهم مسحه، لانه مو خلاص نويت انه بدي اشيلهم. فقلي فتره هيك هيملتهم. فهون شو عملت؟ فضيتهم، شلت الشغلات يلي مثل ما شفتوا ليفتها وحطيتها منشان تنشف. وبعدين قلت خليني اعمل لهم مسحه سريعه، وقت بده يجي زوجي منشان يفكهم مشان ما يعني كلهم غبره عليهم كيلو غبره، اكيد يعني منظر مو منيح. فعملت لهم هيك مسحه سريعه، رجعت طبقت الفناجين، قلت انه تاني يوم عود بشيلهم وبليفهم. انا بس بدي اعمل اي تغيير لازم اغسل كل شي بدي اشيله، لحتى لما هيك اضبه بقلب الخزانه ما يكون كلياته غبره يعني. وهيك بصراحه ما بتقبل فكره انه اشيل شغله كانت بمكان مفتوح يوم اثنين ثلاثه واضبه بقلب الخزانه. خلص بعمل لها تلييفه بعدين بضبها. ولانه كمان في صبايا كتبوا لي انه انت كيف بتنظفي الخشب. هلا شوفوا انا ما كتير بستخدمهم بصراحه، لانه هدول يلي عندي الخشبيات يعني مو هالنوعيه الثقيله، ماشي؟ فانا يعني بحط فنجان القهوه وقت التصوير، شغلات بسيطه بمسحهم. واذا كان بدي اليفهم هيك تليفه سريعه، يعني ما بعرضهم كتير تحت المي. واكيد بنصحكم لما بدكم تجيبوا هيك شيء جيبوا نوعيه نظيفه، يعني مو نجيب شيء انه هيك خلصنا رخيص ايه واستعمالين ثلاثه نكبه. وبس هيك والله وصلت معكم لنهاية فيديو اليوم. انتظروني وتحمسوا، وإن شاء الله راح تحبوا الفيديوهات والديكور القادم. وإن شاء الله تضلوا بخير وأمان وسلام وراحة بال. حبيبات قلبي لا تنسوا تكتبوا لي تعليقاتكم الحلوة.